السلام عليكم ورحمة الله أعزائي المشاهدين في هذه الحلقة الجديدة من حلقات القناة التقنية. حلقة اليوم حلقة جديدة من حلقات الصيانة الخاصة بآلة التصبين العادية أو غسالة الملابس العادية. هذه الآلة أعزائي المشاهدين أو هذه الغسالة عفوا لحق بها عطب في هذه مقصورات غسيل الملابس. هنا هذا المحرك أو هذه القطعة المتصلة بالبينيون المتصل بدوره بالمحرك تجد صعوبة في الدوران، ربما هناك شيء عالق هنا بالداخل. سوف نقوم إن شاء الله بتفكيكها. هذه تكون هكذا على هذا الشكل. قمت بنزع هذا الغطاء الخارجي والآن سأقوم بفصلها عن البينيون. هنا بالداخل يكون هنا البرغي، سوف أقوم بفتحه. إذا كما تلاحظون أعزائي المشاهدين هنا عالق هذا المقص الصغير، لاحظوا هذا هنا والطرف الآخر هنا كما تلاحظون. قد قام بثقب هذه المقصورة، وهنا تكمن الخطورة. يتسرب الماء مباشرة من المقصورة الخاصة بالتصبين إلى المحرك الذي يوجد بالجانب، مما يحدث عطبا أو خللا بمحرك الغسيل. سوف نقوم إن شاء الله بإصلاح هذا الخلل. سأزيل هذه الجهة المقص هي عالقة. إذا لابد من فتح هذه المقصورة الداخلية كما لاحظتم معي في الحلقة السابقة. يجب فك هذه المقصورة من الداخل كي نقوم بإلصاق هذا الثقب أو تقعه بواسطة الغراء الخاص بهذه المهمة. إذا تابعوا معي. سنقوم أولا بفتح أو نزع هذا الغطاء الذي هنا في الخلف. والآن سوف نقوم بالنزع أو فصل هذا المحرك عن هذه المقصورة الخاصة بتجفيف الملابس. سنقوم بنزع هذه الكروة التي تربط بين محرك الغسيل والبينيون الملتصق أو المتصل بمقصورة الغسيل هكذا. ثم سنقوم أولا بفتح أو بنزع هذا البرغي. الآن ماذا سنفعل؟ هنا 4 أسلاك التي تربط هذا الجزء العلوي الذي به الأزرار بهذه التوصيلة الكهربائية لتسهيل المأمورية. سوف أقوم بنزعها من هنا فقط هكذا. هذه الدالة ثم هنا ثم هنا. والآن سنقوم بنزع هذه البراغي المتصلة هنا التي تربط هذه القاعدة باقي الغسالة وبهذا الغطاء. إذا الآن سوف نقوم بفك أو عزل هذه القاعدة السفلية عن باقي الغسالة.
والآن سنقوم بنزع هذا الغطاء. هكذا. إذن كما تلاحظون أعزائي المشاهدين، هنا في الأسفل هذه هنا هي مقصورة غسيل الملابس، وهذه هي المقصورة الخاصة بالتجفيف. لاحظوا معي هنا هما يشتركان هنا معا عن طريق هذا الأنبوب وهذا الأنبوبين الخاصين بتصريف المياه عبر هذا الخرطوم. هنا كما تلاحظون هذا هو المقص الذي لاحظنا منذ قليل، هذا هو قد ألحق ضررا أو ثقبا، أحدث ثقبا هنا بهذه المقصورة، والآن سوف أقوم بنزعه. هذا هو، لاحظوا هذا هو الثقب الذي أحدث هذا المقص هنا. إذا ما سنقوم به الآن أعزائي المشاهدين هو غلق هذا الثقب، ضروري ومؤكد يجب غلقه حتى لا يلحق الضرر بهذه الغسالة، أو بمعنى آخر حتى لا يلحق الضرر بهذا المحرك الخاص بغسيل الملابس. هذا المحرك يكون متصلا عن طريق هذا الشريط أو هذه القروة، هنا تكون متصلة مباشرة بهذا البنيون. هذا هنا أعزائي المشاهدين، هنا كما أريتكم في الحلقة الماضية، هكذا. إذن سنقوم إن شاء الله بغلق هذا الثقب بطريقة تقنية وعملية. سنقوم أولا بحك هذه المنطقة هكذا. أولا سنزيل هذه الزائدة هنا، سنقوم باستبدال هذه القطعة بهذه. ثم سنقوم بالحك هنا. إذا لاحظوا معي سوف أقوم بالتقريب. كما تلاحظون، لاحظوا هنا قمت بإزالة تلك الزوائد. هناك من سيتساءل عن ما فائدة الحك الذي قمت به للحظة. نقوم بحك الأماكن التي نريد إلصاق الغراء بها حتى تكون فعالية هذا الغراء قوية، لأن الغراء لا يلتصق على الأسطح الملساء. هو سنستعمل هذا الغراء، هذه ما نسميه بالكولا سبيسيال، بالإضافة إلى مسحوق التصبين. هو مسحوق التصبين أعزائي المشاهدين،
أقوم أولا بوضع هذا المسحوق هنا فوق هذا الثقب كذا، نضع كمية هنا هكذا، ثم الآن سأضيف عليها كمية من هذا الغذاء، هذه الكولا هكذا. قد أضع القليل سيلتصق أو يقوم بسد ذلك الثقب، ثم سأضيف من بعد كمية كافية هكذا. هكذا سأضيف كمية كافية هنا. إذا الآن سنقوم بتنظيف هذا المسحوق، مسحوق التصبين جيدا هكذا. نقوم بإزالة هذه الشوائب. هنا تكونت طبقة سميكة من الغراء، سأريكم عن قرب. هي هنا تمنع تسرب الماء عبر هذا الثقب المحدث هنا. كذلك من الداخل سنقوم بسد الثقب من الداخل، نقوم بالحك جيدا. ثم الآن بعدما قمنا بتنظيف الثقب جيدا سنضيف هذا الغراء هنا. سنقوم بسد هذا الثقب ونتركه حتى يجف. والآن أعزائي المشاهدين سنقوم بالتجريب. سنضيف الماء إلى هنا بعدما قمنا بطبيعة الحال بتجميع هذه الغسالة، ثم بإضافة الماء إلى مقصورة الغسيل هكذا. لاحظوا سنختبر الغسالة أولا. إذا كما لاحظتم فهي تعمل تشتغل بطريقة سليمة. الآن سوف نختبر ذلك الثقب هل يسمح بمرور الماء أو بتسريب الماء. نأخذ هذا الورق أو كلينكس، ثم سنأتي إلى المكان الذي كان به الثقب. لاحظوا معي، سأحاول أن أصور من الأسفل. لاحظوا ثم تلاحظون هذا هو المكان الذي قمنا بإصلاحه. لاحظوا سوف نضع هذا المنديل فوق الغراء هكذا، سنشاهد ما إذا كان قد يسمح بتسريب الماء أو لا.
سنشاهد. إذا كما تلاحظون المنديل أو هذا الورق نظيف، بمعنى أن التجربة ناجحة 100%. وإلى هنا أعزائي المشاهدين، لم يبقى لي إلا أن أودعكم وأترككم في أمان الله وحفظه، وإلى حلقة قادمة مع فيديو جديد وشرح جديد. إلى اللقاء.